بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت الأبدي القديم الحي الكريم الحنان المنان، وهذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان الرجيم وأوليائه، والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء، والاشتغال بما يقربني إليك يا كريم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وأهل بيته أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت الأبدي القديم الحي الكريم الحنان المنان، وهذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان الرجيم وأوليائه، والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء، والاشتغال بما يقربني إليك يا كريم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وأهل بيته أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت الأبدي القديم الحي الكريم الحنان المنان، وهذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان الرجيم وأوليائه،
والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك يا كريم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وأهل بيته أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت الأبدي القديم الحي الكريم الحنان المنان، وهذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان الرجيم وأوليائه، والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك يا كريم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وأهل بيته أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت الأبدي القديم الحي الكريم الحنان المنان، وهذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان الرجيم وأوليائه، والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك يا كريم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وأهل بيته أجمعين.